السلام عليكم المشاهدين. كي دايرين؟ لاباس بخير؟ دايرين وليداتكم؟ كي دايره صحتكم؟ الحمد لله والشكر لله. نبداو هذا الفيديو بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نقدم لكم هاد الوصفة ديال الكحل الدراري الصغار ولا حتى الكبار. تنديروا هاد السنيدة واللفت ومعها واحد شوية ديال السكينجبير. ها هي، تابعوا معايا. تنوريكم دابا. غادي نقي اللفت، غادي نقيها وغادي نحكها في هاد الحكاكة وغادي نوريكم من بعد. فهمتوا؟ من بعد ما نقيتها هي تنقات غادي نحكها دابا. من بعد راني حكيت هذا السكينجبير، ها هو خضر، ها هو، وحكيت هاد اللفت، ها هي رديتها مبشوره هكذا. اجيو معايا لهنا البوطه. راني درت كاسرونه الطيب. غادي نخوي فيها هاد اللفت. غادي نخوي فيها هاد اللفت وغادي ندير لها الغطا ديالها ونخليها تطبخ واحد شويه وعاد نرجع معاكم. يلا تابعوني. فين تطيب، فين تيطبخ ديك اللفت، تطبخ غير مع الماء بوحدو. هانتوما شوفوا، طبخ غير مع الماء بوحدو. درت معاها حتى حاجه، تنصفيها من هذا حتى لواحد شويه وندير معاها شويه السكر. ندير معاها السكر. هانتي دابا غير هي بوحدها، غير باللفت والسكينجبير. تابعوني حتى النهايه ان شاء الله. تنكمل الوصفه ديالي ان شاء الله باذن الله غنوريها لكم. دابا صافي غادي نحيدها نصفيها ونرجع معاكم. ها هو صافي جلسي. دابا نتبدل اللون ديالو بزاف ولا بني. ها هو غادي يزيد غير واحد شويه نطفي عليه ونديرو في القرعه ونديرو في الثلاجه. ها هو، ها انتما تابعوا معايا تكمل هذا الفيديو. دابا ملي تيدير هاد الكشكوشه راه طاب. يدير هاد الكشكوشه راه طاب. دابا واحد شويه غادي نطفي عليه. دابا راني طفيت عليه وغادي نخليه حتى يبرد وغادي نوريكم كيفاش غادي ندير. دابا ها هو طاب. ها هو دابا غادي نردو هنايا في القرعه. ها الغطا ديالو راه مغسول وهانتي شحال دارت ليا.
هو غادي نديرو في الثلاجة. غادي نديرو في الثلاجة إلا كانت نطلبوا الله السلامة الكحاف الوليدات ولا حتى الكبار يبداو يشربوا منه. هانتي شوفي اللون ديالو كي جاي، وهذا هذا اللون ديالو. ونطلبوا الله السلامة، الله يشافي اللي هو مسلم. والسلام عليكم. تنطلب الله ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله بخير وعلى خير، وتجربوه وينال الاعجاب ديالكم، وعاونونا باللايك والبارطاج. الا جربتوه بارطاجيوه مع العائلات ديالكم. والسلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.